احلى صباح، صباح الخير والربح. كيقولوا الناس الاولين الصباح فياق، الصباح بكري بالذهب مشري. وانا اليوم فقت في هذا الصباح ونط تمشيت شويه، عجبني هذا الجو هذا اللي فيه الضبابه، تمشيت فيه شويه. مشيت زرت القبر ديال الوالدة ديالي وقبر ديال جدي فهاد الصباح هذا. وانا غادي كنتمشى شوية تنشوف هاد الاجواء، هاد الجو الجميل جدا. هانتوما الضبابه، ها الاجواء ديال الضبابه، جو جميل جدا. الناس اللي كيديروا الرياضة ما عليهم الا يفيقوا بكري ويتريضوا شوية، منها يشدوا صحتهم، منها يشوفوا هذا المنظر الجميل هذا الصباح هذا. تبارك الله وصلى على النبي. ها هو الاجواء كي دايرة. ها انتم الخير، تبارك الله وصلى على النبي. واحد هو اللي يدير شوية د الرياضة من الصباح يشد فيها صحته، باش يبقى على الماكلة والنعاس تيرشاه هو وعظومته، يبغي ينوض ما يقدرش ينوض. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. نوريكم بزاف ديال المناظر ان شاء الله، بقاو معايا ما تمشيو فين. احسن حالة زون مباشرة. انتم الفصة كي تتصبح الصباح مع هاد الضبابة هادي. شوف الضبابة كي شادة على الفصة، شوف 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 تبارك الله وصلى على النبي. شوف هادي كيسميوها طايرة بقر، طايرة بقر. ها هي سبحان الله العظيم. شوف هذا المنظر الجميل. ها بلارج، ها هو، شوف سبحان الله العظيم. بلارج هذا الصباح تا هو خارج، تا هو كيقلب على رزقه. احسن منظر في هذا الصباح في البادية. نبقاو مع هاد الاجواء ديال البادية، لان البادية راه فيها ما يدار وفيها ما يتشاف. ماشي الانسان يبقى ناعس ويقولك انا مرت مالي ما عندي لا زهر لا والو. خاصك تنوض وتتحرك وتخدم على راسك باش يجيب الله التيسير. هذه الفصة الصحراوية، ها الفصة الصحراوية. شوف تبارك الله الخير، تبارك الله وصلى على النبي. هذه هي اللي كيحتاجوها الكسابة، كاين اللي كياخدها هكا، كاين اللي كياخدها بال. الماكلة ديالها زوينة، والله يعاونهم والله يسهل عليهم. تحية للفلاحة والكسابة تا همايا. دابا حنا في البادية، هذا هو الموسم ديال الحرث. الناس كلها كتخرج كتحرث البلاد ديالها، كتوكل على الله وكيزرعوا ديك البركة، كياكل منها الطير وياكل منها النمال، وتيكون الخير، تيكون الخير، كل واحد تيدي حقه. الله هذا العام هذا ان شاء الله غيكون الخير ان شاء الله. ها انتم تبارك الله وصلى على النبي. شوف. وتحية للفلاحه على هذا المجهود اللي كيضربوه. تبارك الله وصل على النبي. شوف الخيرات ديال سيدي ربي، شوف مع هاد الاجواء ومع هاد المنظر الجميل جدا. الغبار تيلاحوه الفلاحة في البلاد باش تعطي الانتاج. ها الغبار شتيه.